الزول الزول العسلامة. الو، السلام عليكم، العسلامة. العسلامة كيدير العسلامة. لاباس؟ ça va، الحمد لله. الحمد لله، الفرحة. اه ben il le faut bien. ان شاء الله، ان شاء الله الفرحة هذه تكمل هكا نهار كامل. bien sûr، ان شاء الله هذه النرنية voilà. ان شاء الله هذا الناس كتفرح les seniors. absolument. ان شاء الله الفرحة ان شاء الله ديال الخير ان شاء الله الى Kabylie. ان شاء الله. امتى ولا الماتش؟ ان شاء الله. امتى ولا الماتش؟ اه والله bien لعبن لعبن والله لعبن، normalement نربح الماتش داين، c'est dommage. مثلا marqué la dernière action يحبس l'arbitre. même les jeunes تنطمعن باش الخسارة les jeunes. ايه، روح attaquer سحب سطيف ومن بعد la dernière action c'est une contre-attaque، سين les joueurs واحد سن la JSK يسفلي ياسنر في غادا يحبسن. زعما داوي البيت تيم بلا ما رنا اين كيسقارن ال temps supplémentaire نيا تيزمر داوي البيت، c'est une contre-attaque واحد نسن voilà. آه لا لا، الحمد لله، والله الحمد لله، نفرح الحمد لله. eh ben très bien. الحمد لله. très bien. ان شاء الله تكمل لنا كاس des jeunes تكملن. ان شاء الله. لازم les moyens، نفكر les moyens تكمل ان شاء الله هكا des jeunes. ان شاء الله داينين نتمني. c'est des jeunes. absolument. ان شاء الله نتمني les seniors ثاني كذا بحال سكا. oui، اذا شي توالي justement، اذا شي توالي justement. توالي normalement c'est quelque chose bien، normalement تلحو bonne voie. يعني قسمطينة توعر شوية أنا خطير. أميك؟ قسمطينة غتعار peut-être خاصة. normalement توعرارة، normalement توعرارة عسن كان les 10 minutes la première mi-temps عسن داين. ان شاء الله. عندي contre-attaque قسمطينة، عندي contre-attaque، خدم les contre-attaques. ان شاء الله. les contre-attaques. ان شاء الله ربحنا ربحنا الفرحة les Kabyles. eh ben merci كيدير، merci beaucoup. الله يسلمك، بارك الله فيك، يعطيك الصحة، يعطيكم الصحة. هيا ميرسي. يعطيك الصحة، صحة على خير، هيا أرجل. صحة على خير. تنميرتي يدير ديال يدنا، donc il est optimiste نساين هيك voilà الماتش وزكا، donc ديال تمليليت شبا ضرب من كي غتصعب.